اهلين بيكم البنات، وش حوالكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله دايما تكونوا في نعمة وصحة جيدة يا رب. احنا اليوم قررت ندير شكمبة بالكرشة. احنا في العنانبة نقولوا شكمبة، كاين اللي يقول بكبوكة، كل واحد وكل واحد والمنطقة تاعو واش يقول لها. خلينا نبداو الوصفة مع بعضنا. هنا كانت عندي الكرشة انايا بقري، كنت غسلتها ونقيتها مليح، غسلتها مليح بالملح والخل. هنا كنت شرشمتها، ولا كيما حنا كيما نقولها صمتها في الماء، قصيتها بتيدي شوية يكونوا كبار. عندي شوية توم، شوية بصل، les épices، حمص كيما قاعدين تشوفوا في la vidéo. هنا نحكم البرمة تاعي، انا درتها في la cocotte باه ليه طيب لي، parce que تعرفوا شوية الكرشه تاع البقري شوية تحب طياب. نديرو في la cocotte تاعنا شوية زيت، شوية توم، بصل، ونحطو عليهم الكرشه تاعنا. هنا الكرشه كانت كرشه مخلطه ومصارن ومامتو. هنا نخلطو مليح، نخليوها تتقلى على اقل من مهلها. كيما تعرفوا باللي البرمة كي تجي سر الطياب تاعها وتجي بنينه في التقليه تاعها. هنا ندير الحمص، انا حطيت كاس حمص، هي تجي شوية برك فيها حمص ما تجيش ياسر. هنا درت شوية راس الحانوت، شوية طماطم concentrée، ملح، فلفل اكحل، تبل كروية، وشوية فلفل قناوه. هنا الكرشه تاعنا تحب شوية تبل كروية بزيادة. هنا نخلطو مليح ونخليوها تتقلى على اقل من مهلها حتى نشوفوها تعسلت من كثرة التقليه تاعها. هنا نغطيوها نخليوها تتقلى مليح. شوفوا لي هنا بعد ما تقلت لي الكرشه تاعنا والبصل والثوم، كلش مع بعضها. هنا نمرقوها يا البنات، امرقوها بالمسخون، باه ما تزيدش تيبسلكم اكثر. هي اصلا هي الكرشه، بصفة ما تحب الطيب كما قلت لكم. امرقوها بالمسخون، وقفوا لها la cocotte، ولا كما نقولوا احنا عندك برمه ما عندكش la cocotte ما كان حتى مشكل. هنا شوفوا لي الشكمبه تاعي، بعد ما طابت لي هنايا قاعدة تلبي لي شوية برك. انايا نزيدها ديما على الاخر، شوية كمون، رشه برك خفيفة مش ياسر، اللي يحب يدير اللي يحب يستغنى عليها. هنا شوفوا لي كيفاه تاعها la sauce خاطره. هنا بعد ما طابت لي الشكمبه تاعي جات خاطره بنينه كي العسل. هنا رافقتها مع كسره كما قاعدين تشوفوا، جات حمراء. انايا تحبوا يا البنات ديروها بطماطم خضراء، انا ما كانتش عندي متوفرة طماطم خضراء وكاكا، وجات بنينه كي العسل. شوفوا لي الحمص طاب الزبدة، والكرشه تاعنا وسي كيف كيف طابت زبدة. ان شاء الله تعجبكم الشكمبه تاعي وتجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات. ما تنساوش تعملوا لي like واشتراك، فضلا وليس امرا. نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.